سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام، وأهلا ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج مع الحدث. علق رؤساء الأحزاب قائلين بعد ندوة المعارضة أن السلطة لا تستجيب لمطالب الشعب إلا بلغة الشارع وبلغة الاحتجاج، معلقين على مسيرة الأساتذة التي أسماها أصحابها مسيرة الكرامة. فلماذا السلطة لا تستجيب لمطالب الشعب إلا بلغة الشارع؟ وهل فقد المواطن الجزائري الثقة في السلطة ليتوجه للشارع مطالبا بحقوقه؟ لمناقشة هذه الأمر وأسئلة وأخرى يحضر معنا اليوم رشيد نكاز، رئيس حزب حركة الشباب والتغيير. أهلا بك أستاذ. السلام عليكم، أزل الفلوون وشكرا على الدعوة. مرحبا بك. بداية أستاذ، ربما مسيرة الأساتذة الذي علق الكثير أنها خرجة أخرى ربما تشبه عدة خرجات لرشيد نكاز الذي ربما جاب الجزائر مشيا على الأقدام. ما تعليقك على هذه المسيرة؟ أولا بغيت نشكرهم على هذه المسيرة اللي بداوها من مدينة بجاية حتى مدينة الجزائر العاصمة، وعندهم الحق يعني بيجروا على حقوق تواعهم. الوزارة التربية يعني ما بغاش يعني تقدرهم وتحترمهم. راكم عارفين واحد كي يخدم 5 سنين ولا 6 سنين هو يقري، من بعد يقولوا له فوت كونكور، يعني ماشي حق. لازم وزارة التربية يعني تحترمهم وتصيب الحل بالنسبة لهذا المشكل. ماشي أي واحد عنده مشكل يخرج يعني في الشوارع. لازم الدولة الجزائرية، النظام الجزائري يعني يسب الحل يعني بطريقه سلميه وديمقراطيه، ماشي يخلوا الناس سمانه مساكين هما راهم يمشوا في الطريق 250 كيلو. الجزائر ما شاء الله ديمقراطيه قويه، تقدر يعني تسب الحلول بلا ما تخلي 3000 الناس يخرجوا في الشوارع. ان توكا بارك الله فيهم. المسيره اسموها مسيره الكرامه. هل فعلا تلاحظ انت كرجل سياسي ان كرامه الاستاذ في الجزائر مهانه؟ هذه حاجه مليحه، يعني باه يبينوا للشعب الجزائري بلي راهم يمشوا بالطريقه السلميه وبالطريقه يعني تاع تخاوه، ماشي راهم. لا، اقصد انه هل كرامه الاستاذ فعلا مهانه في الجزائر لما يخرج يطالب يسميها مسيره الكرامه بسبب يعني مسابقه توظيف؟ بالنسبه لي هما راهم يحوسوا يعني الطريقه باه يوصلوا الرساله تاعهم. بالنسبه هذا الهدف تاعهم راني معاهم. مع الاسم الكرامه. هو بن غبريط علقت ربما قالت التوظيف المباشر غير ممكن، سلال اعطى تعليمه بتسويه الوضعيه. يعني كيف ترى يعني ربما الحل هنا؟ يعني تعليمة الوزير الأول ربما الوزيرة تضربها في عرض الحائط ولا تبالي بها. آلاف الكيلومترات الأساتذة يقطعوها ويتم توقيفهم في بودواب. يعني ربما التغيير أو الاحتجاج في الجزائر إلى أين في نظرك أنت، لأنه عندك تجربة ربما في هذه المسيرات في هذه الاحتجاجات؟ مشكل في بلادنا مشكل سياسي. ما عندناش الرئيس. كاش الرئيس مسكين ما راهش يبلقاه 45 شهر حتى واحد جزائري ما شافوش. يعني راهي كيما الغلب لا راهي ما نقدروش نسيبوا الحلول لو كان الرئيس ما كانش في الجزائر. هذا سي سلال مسكين. وزير اول ولكن ماشي يحكم، وهذه مسكين بيان سور. لا غالب il n'est pas compétent pour être Premier ministre du pays. لا غالب. في رأيك يعني بلد بقدر الجزائر يقول البعض مبنية على شخص؟ البلاد نورمالمون مبنية على دولة القانون ودولة المؤسسات. يعطيك الصحة. لو كان عندنا دولة القانون ومؤسسة رئاسية، مؤسسة تربية، مؤسسة اقتصادية، مؤسسة أمنية، الحمد لله كاين الأمن في الجزائر. ولكن هذا ما كاين الأمن برك. راكم تشوفوا واحد يمشي في الطريق في زي العاصمة يقبضوه. لا تخافوا، هذه بلادنا كاع لازم نستحافظوا كاع عليها. ما لازمش نخلوا 3000 الناس يمشوا في الشوارع بلا ما نسيبوا حل بالطريقة سياسية وديمقراطية. بحديثك عن ربما وجود الأمن في الجزائر، نلاحظ يعني حالة الاستنفار لقوات الجيش ربما نتيجة الظروف الأمنية على الحدود، وانت شفناك أنه هبط الغرداية نتيجة تلك يعني الفتنة التي حدثت في غرداية. أين الأمن هنا؟ الأمن كاين. شوفوا كي كملنا مع الحملة الانتخابية الحمد لله سقمت الحالة في غرداية.
بالنسبه لي كان شي ناس راهم يحوسوا يخلطوها، يعني من بيخوفوا في تقصد؟ الشعب، يخوفوا في الشعب الجزائري، يقولوا من تقصد بالناس اللي حابين يخلطوها؟ راه باينه اللي راهم يخونوا الدراهم هما راهم يحوسوا يخلطوا فيها، كيما سي بوشوارب. شفتوا واش صرالو؟ نعم. كشفوه في العالم باللي عنده ان كونت في سويسرا وفي نعم. بنما، لو هذا تكرمت واحد منهم. نعم، لو تكرمت أستاذ نكاس، سنعود إلى قضية بوشارب وإلى قضية شكيب خليل، لكن أجبني على السؤال عنه. حالة الاستنفار والخطاب ربما الآن هو أن الجزائر في خطر، وأنت تقول أنه رانا في أمن. انا مشيت في 48 ولايه، نعم. ما صرا لي حتى حاجه، نمشي في النهار ونبات في الليل في القيطون، نعم. حتى واحد ما حوس عليا. يعني لماذا في هذا الخطاب الصحراء، إذن؟ في الشرق، في الغرب، في اي بلاصه، في 48 ولايه. انا بالنسبه لي ما عندناش مشكل امني في الجزائر. ولماذا السلطة ربما، أو شاهدنا في لاكوبول مؤخرا في مبادرة الجيش الوطني الخطاب السائد أن الجزائر في خطر، وأن الجيش يقوم يعني استنفار قواته على الحدود نتيجة ظروف أمنية ونتيجة تهديد الإرهاب على الحدود. ما كان حتى مشكل. انا مشيت كاع الحدود تاع الجزائر بالإليزي، البشار، عين قزام، ما عندنا حتى فلماذا مشكل. السلطة تستعمل هذا الخطاب؟ ماشي سلطات، ماشي كاع، كاين شي ناس نعم. هما راهم يخلصوا يخلطوها. الحمد لله عندنا الجيش تاعنا ما شاء الله، عندنا الامن تاعنا ما شاء الله، الدرك الوطني، شرطه، هذا ما عندناش مشكل بالنسبه للمؤسسه الامنيه. ولكن كان ممكن 50 واحد هما راهم يحوسوا يخلطوها، وراهم يحوسوا يخوفوا في الشعب الجزائري. ولكن لو كان الشعب الجزائري يروح للحدود يشوف بلي ما عندنا حتى مشكل، حتى مشكل. خطرات يسبوا مشكل في الحدود تاع ليبيا، بس هذا ما كان، لان ليبيا ما عندهاش الدوله يعني اللي تقبض يعني الشعب تاعها. ولكن ما كاينش مشكل في مالي. يعني أرباب المال هم من يريدون يعني تخويف الشعب الجزائري. بيخوفوا في الشعب، وهما راهم مستقلين وبيخونوا في الدراهم تاع البترول تاع الغاز. بصح معليش، قلت لهم معليش، نعم. ديتو معليش، نسمحوا لكم، ولكن لازم تخلوا الكرسي تاعكم. علق اليوم بعضهم على وسائل التواصل الاجتماعي قائلا أننا لم نستفيق بعد من صدمة عودة شكيب خليل حتى يخرج لنا بوشوار بقضية جديدة وبفضيحة أخرى. وعلق آخر أن هذه مؤامرة على بوشوارب، بداية مع ما فعله به سبيسيفيك، وصولا إلى ما خرج اليوم في وسائل التواصل الاجتماعي. هذا هو الدليل باللي المشكل تاع الجزائر مشكل سياسي. يعني ما كاينش مثاليه، il n'y a pas d'exemplarité chez les détenteurs du pouvoir algérien. واحد اللي قاعد في الكرسي 54 سنه نعم. ما يقدرش يخرج بالكرسي، ما يعرفش يدير من بعد. هو اللي فيه خون، يخون من بعد تجي حاجه صعيبه باه يولي كيما مواطن عادي. على هذا الشيء لازم نسمحوا لهم. كي انك يسمع بلي شاكيب رجع البلاد واستقبلوه في الزاويه تاع جلفان، حشمت على مواطنه جزائريه اللي عندي. عيب كيفاه واحد باين باللي دا دراهم وراهم يبينوه قدام الشعب الجزائري باللي ما دا والو مسكين، وعنده لا روتريت برك تاع البنك مونديال وتاع الحكومه الجزائريه، لازم يحشم على روحه. وهذا السي بوشوارب لازم يخرج بالمنصب تاعو. واحد اللي كشفوا العالم باللي عنده كونت في سويسرا، في بنما، وهو وزير الصناعه في الجزائر، لازم يخرج. ولو كان ما يخرج نقدموا الشكوى ضد عليه في الجزائر وفي فرنسا، لانه هو عنده الجنسيه الفرنسيه. تقدم شكوى ضد بوشوارب لو كان ما يخرج المنصب تاعو، ان شاء الله نقدم شكوى ضد سي بوشوارب في الجزائر وفي فرنسا. بحديثك عن تقديم شكوى ضد بوشوارب في فرنسا وفي الجزائر، قدمت أنت قلت أنا سأقدم شكوى ضد شكيب خليل لو 10 ان شاء الله. بتهمة ماذا؟ هو اللي باع 75% تاع الغاز الطبيعي تاع اضرار للفرنسا، شركه فرنسيه اسمها غاز دو فرانس، حتى 2043. يعني هذا الانسان مع الجزائري. هل يملك السيد رشيد نكاز الادله على تورط شكيب خليل؟ انايا درت اون فورماسيون باللي عنده دليل يعني رسمي باللي شكيب خليل راه دخل في الموضوع تاع الفساد في الجزائر بين 2000 و 2016، نعطيلو بليار دو سنتيم ان شاء الله. وهذه ان شاء الله هذا دليل نقدمه قدام العداله الجزائريه وقدام يعني العداله تاع المحكمه تاع ميلانو في ايطاليا ان شاء الله. مليار سنتيم لمن يسلم لك ملف ادانه شكيب خليل. يعني الان الدعوه ربما القضائيه لا اساس لها اذا ما عندكش تهمه وما عندكش دليل. دليل اللي باين في 2002 شكيب خليل باع 65% تاع الغاز الطبيعي
تاع اضرار نعم. الفرنسا، شركه فرنسيه سموها غاز دو فرانس حتى 2043. نعم. لو كان عندنا عداله مسقمه كنا نخرجوه في هذاك الوقت، ولكن في هذاك الوقت شويه سبيسيال. ولكن اليوم رانا في 2016، الشعب الجزائري راه فايق، راه يشوف بعينه، راه يشوف كل شيء في الانترنت. بالنسبه لهذه النقطه نورمالمون يخرج. نعم. لكن شفنا العدالة في قضية خليفة وتم سجنه، لماذا تشك في العدالة؟ لو هناك ملف إدانة لا تحاكم شكيب خليل. في 2016 نعم. العداله الجزائريه دارت موضوع داغي انترناسيونال، نعم. صافي كان ما فاتش. انا عندي علاقات مع الامريكان، قالوا لي بلي هذاك الموضوع داغي كان ما وصلناش. يعني نعم. قدام الشعب الجزائري قالوا بلي درنا موضوع داغي انترناسيونال، هو ما كان والو. يعني راهم متفاهمين بعضهم بعض. هل الناس ونعاود نعم. لك اللي فات مات، يخرجوا برك نسمحوا لهم وخلوا الشبيبه الجزائريه بلي المستقبل. علقت على يعني في الصفحة الرسمية تاعك قلت أنه نريد رحيلهم بسلام، يعني بدون محاسبة، يعني بسلام يعني بدون محاسبة. إذا أنت تطالب أنه الآن برحيلهم بدون محاسبة، علاش ترفع دعوى ضد بوشوارب وضد شكيب خليل؟ ألا تجد أنه هنا تناقض بين ارحلوا بسلام وفي نفس الوقت ترفع عنهم دعوى قضائية؟ صح، كان شروط لازم يخرجوا بالحكم. نعم. بصح ما بغاوش يخرجوا. شكيب ماهوش يحكم. اش جاي يدير؟ لا ندري. ما سمعتوش قال راني هنايا باه نخدم على بلادي، بغيت نخدم على بلادك. هو اللي هردها، هو اللي بغى في 2007 بغى يبيع شركه وطنيه سوناتراك لفرنسا في 2007 بغى يبيعها، وهذا بغى يخدم على البلاد. ما شاء الله عنده السي في قاري وما شاء الله ويعرف النشيد الوطني حتى يبكي عليه، ولكن باع البلاد وهذه ما نقبلوهاش. وهي شكيب خليل وحده، يعني وحده قدر يدير كامل هذا الشيء. هذه جماعه سي ان جروب. انا علاه قلت لهم بلي نسمحوا لكم، ولكن لازم تروحوا بشي على غير روحكم. من هم الذين في المجموعه على غير شكيب خليل؟ راه يبان لها شكيب خليل، سمعتوا بوشوارب. نعم. دوك يخرجوا اسماء اخرين ان شاء الله في هذو الايام راهم جايين. راهي جماعه بصح انايا ما راناش باغيين نعم. نخلطوها. انا راجل سياسي. نعم. ما رانيش باغي نخلطها في البلاد، لكن ما رانيش باغي الفوضى. راني باغي بلي هذو راهم يحكموا وداروا الصوالح اللي مش ملاح. لازم يحشموا، لازم يحترموا الشعب الجزائري ويخرجوا بالطريقه الديمقراطيه والسلميه. هذا هو الهدف تاعي. ما رانيش نعم. باغي بلي البلاد تولي فوضى وتخلط. رانا في ازمه سياسيه كبيره، لازم هما يحترموا المليون ونص الشهيد اللي ماتوا. نعم. باه تجيبوا الاستقلال وباه يخلوا الشبيبه تقعد في بلادها وتسقب البلاد ان شاء الله. هل ربما الامين العام للافلان عمار سعداني قال انه شكيب خليل بريء اطار وكفاءه، ويحيى ايضا بالامس ولا يعني عندها يومين قال انه رجل لا يملك اي ملفات ضده وتمت يعني توريطه بايعاز. هل هؤلاء ربما في رايك على حسب وش قلت هم من يريدون يعني تخلاط داخل البلاد واحداث الفتنه؟ محكمه طليانيه. نعم. نعطيك دايما عندها الدليل باللي شكيب خليل وفريد بجاوي طولهم دراهم شركه طليانيه سايبان. هذه ما كاش الشك فيها. هذو الناس راهم يبينوا بلي شكيب خليل ما دار والو. لا ممكن راهم خايفين على روحهم، ممكن. بصح عليا نشوف واش تقول نعم. المحكمه الطليانيه. عندها الدليل باللي شركه طليانيه سايبان تعط 198 مليون دولار فريد بجاوي. هو كان لا تبديع مع شكيب خليل. هذه ما كانش الشك فيها هذه، وما زالت القضيه نعم. راهي ماشيه في المحكمه تاع بلادو. نعم. ربما الآن نخرج من قضية شكيب خليل وقضية بوشوارب. حضورك إلى ندوة المعارضة هل كان بدعوة أم كان حضور عادي؟ يعني ربما رأيت أنه رجال السياسة المعارضين نظموا ندوة قلت أنه نحضر وخلاص يعني، ولا هل تمت يعني دعوتك بدعوة رسمية؟ أولا بغيت نشكرهم باللي نعم. بيدوا قدام الشعب الجزائري باللي يقدر يكون حوار بين المعارضة بالنسبة للمستقبل تاع الجزائر، بالنسبة للأزمة السياسية، أزمة اقتصادية، أزمة اجتماعية ثقافية عالمية. والحمد لله بينوا باللي كان الانسان اللي عندهم تجربه، عندهم اون اكسبيريونس اي كي بوف ابورتي كيكو شوز على الجزائر. انايا شحال هضرت 2 دقائق يعطيهم الصحه بارك الله فيهم على الدعوه اللي داروها لي. انا قلت لهم انايا مانيش نحوس انا نولي رئيس كنت كما يقولوا. انا اللي باغي جو في ابورتي ما كونتريبيسيون او بروبليم
دو الجزائر قلت لهم انا نقدر نوخر اكونديسيون نتوما تفهموا على واحد ونعاونوا به هو يولي رئيس تاع الجزائر. ونظن باللي هذه الرساله فاتت جو كخوا سي امبورطون دو سيرفير سون بيي. كل الكراسي كانت محجوزه باسماء اصحابها الا رشيد نكاز لم نرى له كرسي محجوز. حتى لما دخلت يعني صارت ربما فوضى شويه انه باش يلقاو لك مكان وكذا، يعني لم تكن هناك دعوه رسميه لرشيد نكاز للحضور. اسمح لي، كان عندي كرسي باسمي رشيد نكاز. لا نحن يعني كان هناك كرسي كي كنت داخل انت كتبوه يعني قبل ما ندخل شفت نعم باللي كان مكتوب بستيلو، يعني ما كانش محجوز لرشيد نكاز. وانت قلت انه تلقيت دعوه رسميه. لا، كان عندي اون انفيتاسيون اوفيسيال، دعوه رسميه درتها في لاباج فيسبوك. نعم. ما فيها لا شك لا خلاف، مع سي الاخضر بن خلاف. نعم. ما شاء الله. هل ترى نفسك صوفيا الجيلاني، سي بوقري، سي بنفلي، سي جاب الله، مع ذكر كل هؤلاء، هل ترى نفسك مرشح توافق بين هؤلاء؟ يعني ممكن يرشحوك رشيد نكاز ومرشح هيئه التشاور والمتابعه كمرشح، يعني متفقين عليه الجميع؟ لا، بعد حتى مشكل. هل تقبل انه تكون مترشح؟ واحد اللي هو اللي يجيب الفكره هذه من بعد يوخر ولا كذا؟ انا نقبل او سي بنفليس او سي دويدي او سي بوقري او سي جيلالي او سي بن خلاف او سي بن عباس. اي واحد. نعم. انت من اتيت بالفكره وكتبت غادي باغي بلي يتفاهموا على واحد، ما نسقموا بلادنا، ما نقعدوش كيما هكا 20 سنه. نعم. انت من علقت بهذا الشيء على الصفحه تاعك فيسبوك، لكن هل ترى نفسك انت اهل لذلك المكان؟ اي حاجه بالليحه اللي تخرج بالمعارضه راني قابلها، او منهم او مني، ما عندي حتى مشكل عليه. نعم. وكيما قلت لكم النهار الاول راني هنا 20 سنه ان شاء الله، انا ماشي متقلق، ماشي راني نحلم كل يوم بعد نولي رئيس الجمهوريه الجزائريه. انا اللي باغي البلاد تسقم، انا باغي كي نخرج في 48 ولايه نفرح. نعم. اللي باغي بلي نشوف الشباب فرحانين في الجامعه، في المدرسه، في الجمعيات. نعم. في المؤسسات. اليوم راكم تشوفوا راهي كارثه، الناس راهي تحرق، راهي تموت في البحر. نعم. كيف البلاد اللي فيها البترول والغاز والشبيبه راهي تموت في البحر، بعد بالك ممكن المستقبل تاعهم يكون خير في الطليان. نعم. ولا في اسبانيا ولا في فرنسا. بحديثك عن الشباب وربما عن مستقبلهم وعن التغيير، انت رئيس حزب حركه الشباب والتغيير، ماذا قدم رشيد نكاز للشباب الجزائري؟ لماذا لا يستثمر رشيد نكاز في الجزائر بفتح مناصب شغل للبطالين وللشباب الجزائري باش ما يروحوش حراقه كما تقول؟ راك تشوف بلي الفساد راه كتل البلاد. هاكم باغيين بلي نحلوا الشركه هنايا، ومن بعد كي نولي نهضر في القنوات هنايا يقولوا سي رشيد رد بالك، لو كان تزيد كلمه نبلعوا لك الشركه تاعك. ما يقدرش يضحي رشيد نكاز من اجل الشعب الجزائري ولو بقليل من امواله؟ على نتقلقوا على 54 سنه بلاد راهي مهروده. نستناو 3 سنين. لا كيف اذا؟ هذا سي لا دارنيير لي دوات هذه. ان شاء الله بقاو هادو 3 سنين. سي عبد العزيز بوتفليقه قال ما يرشحش روحه. نعم. يعني الشرعيه الثوريه اي كملنا معاها. هل تظن انه المشكل في بوتفليقه؟ لا ماشي مشكل، الجماعه اللي راهي معاه هي اللي قدمته في 2014. هو مسكين مريض، نطلبوا له الشفاء، هو ماشي هو اللي بغى يرشح روحه، هما اللي رشحوه. كيف الرئيس 45 شهر وما يبانش قدام الشعب الجزائري. حتى واحد جزائري ما شافوش في 48 ولايه، والعالم كامل راه يضحك علينا، ورانا نرسلوا في العالم مع قدام اوباما وبوتين وهولاند. رئيس الحكومه مسكين ما يعرفش يهضر. نعم. عيب. كيف 40 مليون جزائريين وواحد مسكين ما يعرف الانجليزيه لا والو، رانا نقدموه قدام ميركل قدام اوباما ويضحك وراه يضحك على البلاد. لا عيب، حشومه شويه، لازم واحد يكون احترام. انا كنا نجد في بلاصه وزير الاول السي سلال، هو نحسب له. نعم. يخرج يخلي واحد اللي عنده نيفو، اللي عنده مستوى، اللي يمثل البلاد في الخارج. كل واحد في بلاصته. نعم. راجل مناسب في مكان مناسب. لازم هذو راهم يحكموا في البلاد، لازم شويه يحترموا الشعب الجزائري ويحترموا الجزائر. ربما الوقت ما بقاش بزاف، اسئله قصيره يعني وسريعه. قضيه المناقبات في فرنسا، الكثير يتهم رشيد نكاز بانه لا يدفع مخلفات في السنوات الاخيره. هناك عده يعني كما نقولوا بروسي داروا لهم المناقبات وداروا لهم يعني حبسوهم وعده عقوبات. لا ما يحبسوهمش، ورشيد نكاز لم يدفع. شكون اللي قال لك هكا؟ يعني وسائل التواصل الاجتماعي وعده يعني اشخاص على مستوى الفيسبوك، وقالوا حتى في وسائل الاعلام قالوا انه رشيد نكاز لم يفي بوعده. فرنسا هي راهي
تضربني باللي كونترول فيسكو، لان راني ندافع عليهم في فرنسا، في بلجيكا، في هولندا، ودروك في سويسرا، لان فات القانون ويطبقوه في افريل. فرنسا على ما تبغيليش، لان راني ندافع على المناقبات دوبي 2010، منذ 2010. هما حسبوا نهار الاول بلي ان كو ميدياتيك، والحمد لله انا قلت لهم راني في الجزائر، ولكن سي اون افير دو برانسيب. انا راجل اللي عنده مبادئ، جي دي برانسيب، وقلت لهم لو كان ما بدلوش هذا القانون سيبوني قدامكم، والحمد لله. سؤال آخر يعني يتعلق ربما بثروة رشيد نكاز، الذي علق البعض وقال أنه مشبوهة قليلا، داخله فيها يعني أمور تاع مخدرات تحصل عليها من ضواحي، يعني ناحية من نواحي باريس. لو كان انا يدير الكيف في فرنسا حسبته بلي دير لك مانيفيستاسيون في الشانزليزي والشرطه او العداله الفرنسيه تشوف فيها كيما هاك. هذه زعاقه هذه. يعني ربما حتى واحد ما يقدرش يقول باللي المال اللي عندي موش حلال، حتى واحد في العالم، لا في الجزائر ولا أحد يملك دليل لا في ضده. فرنسا لا في العالم كامل، الحمد لله الحمد لله. نعم. واحد كيمشي بالحلال كاع ما يخافش. راكم تشوفوا فيها درت مانيفيستاسيون في لي شانزليزي، حتى واحد ما يقدرش يديرها، انا نديرها. نعم. باه الدفع على السكان الرجال اللي قتلوهم مع القنبله النوويه في 2960 حتى 2966، وحتى واحد ما راش يدافع عليهم. وان شاء الله قدمت الشكوى قدام العداله الفرنسيه باه ان شاء الله فرنسا تخلصهم ان شاء الله، وبربي ان شاء الله ننجحوا. أحدهم قال أنه رشيد نكاز عاد إلى الجزائر بإعاز، يعني ربما مبعوث من هولندا أو من مستشار قريب من هولندا، هو من يعني أشار على رشيد نكاز بالعودة إلى الجزائر، ورانا هنا ونعاونك. لا خطرت كي نسمع شي صوالح نبقى مخلوع. يعني راكم تقولوا بلي دي ار اس الجزائري ما راش يدير خدمته، يعني بلي راكم تقولوا بلي غادي نجيو نروح تم حل جهاز ديار يخلوني كيما هاك، ندير تجسس لفرنسا. فرنسا هي راهي تهرد في الجزائر، هي راهي كلات الغاز والبترول تاع الجزائر، وراكم تقولوا انا برك نهضر عليها. شكون اللي هضر باللي فرنسا عندها 65% تاع الغاز الطبيعي تاع ضرار؟ الى نقاز رشيد، حتى واحد ما هضر عليها، انا نهضر عليها. شكون اللي قال باللي شركه فرنسيه اير ليكيد شرات 100% تاع شركات جزائريه وطنيه يسموها سيدال في 2007؟ شكون اللي قال باللي شركه فرنسيه لافاش شرات 100% تاع السمات في معسكر؟ حتى واحد ما هضر عليها الى انايا. الحمد لله اللي عنده دليل يقدم ويقول ويقدم قدام الدرس. راني في الجزائر عاصمه، اللي عنده اي حاجه راني هما اللي يدفعوا للبلاد، هما من دافع عن البلاد. بيان سور. لو كان ماشي هما ومن حسبتوا السعيداني ولا يحيى هما يدفعوا للبلاد، ومن حل ولا جهاز بوشوارب ولا خليل يباعوا كاع نعم. اللي داو الدرهم. ومن حل جهاز ديارس ماذا يعني لك؟ شوف لازم واحد كيدير السياسه لازم كاع ما يهضرش على النقطه الامنيه. الان في بلاصتو في امريكا عمرهم ما يهضروا على السي ولا الام بي اي. في فرنسا نعم. ما يهضروش كاع على دي اس تي. وهنايا في الجزائر هذو الحكام كل يوم صباح وعشي يهضروا على الدي ار اس. نعم. واش دخلهم في الدي ار اس؟ واش دخلهم؟ هذا الدي ار اس راه يدافع على البلاد. لا انتم على دخلوا روحهم في المشكل تاع الدائره، دخلوا روحكم في البرنامج اقتصادي يقودنا الى سياسي الى اجتماعي. عشرية سوداء يعني فيها ما فيها من الكلام، والوقت اللي فات مات. لا نبداو على جديد ان شاء الله. لا يمكن ان تقول لي فات مات، هذا يعني حيجرك الى انه امور اخرى وامور كثيره تجرنا الى الحديث. لو نفتحوا ملف ديارات وملف العشريه السوداء وملف والنهر من الدماء، يعني هذاك ملف اخر وكلام اخر. رشيد نكاز، وصلنا الى ختام البرنامج في 10 ثواني. بالنسبه لي لازم رساله نفوتوها الشبيبه الجزائريه. هذه البلاد لازم نستحفظوا عليها، وبان نستحفظوا عليها لازم ما نخوفوش هذو الناس راهم يحكموا كبروا. على بالك راهم يحكموا في البلاد عندهم فوق 70 سنه. نعم. راهم خايفين نعم. لازم نعطوهم دي كاروتي باللي يقدروا يخرجوا بالحكم بلا ما يصرى لهم حتى حاجه، ولكن لازم يخرجوا. شكرا لك رشيد نكاز. مشاهدينا الكرام، وصلنا إلى ختام برنامج مع الحدث. ملتقانا غدا إن شاء الله. مشاهدة طيبة لبقية برامج وقناة بر تي في، وسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.